السلام عليكم خوتي مغاربه، مرحبا بكم في Market Place طنجة العقاريه. ان شاء الله جبتكم جوج المنازل رخاصين هموز اللي الناس اللي كتقلب على الهمزه، خصها شي دار همزه رخيصه، موقع في القواسم بالضبط، قراب من بزاف ال rond-point ديال القواسم اخوتي، في ال centre في المدينة في طنجه اخوتي. جوج الديور، دار رقم 1، دار رقم 2، هما مرقمين عندي اخوتي. فيهم كراج وطبقه، كراج وطبقه. الدار رقم 1 فيها كراج وطبقه، الدار رقم 2 فيها كراج وطبقه. شارع كبير، زنقه كبيرة ديال 6 مترو، دخل طوموبيل كراج. قلت لكم قرابين بزاف ال rond-point القواسم، هذه الحاجة غنأكد عليها، قرابين ال rond-point ديال القواسم اخوتي. 55 في الارض، وفي الطابق الاولاني premier étage عاطيين 6 مترو، فيهم كراج وطبقه، مفروقين ملبسين مبنيين بالرخصة بال plan والرخصه. الموطع مزيون اخوتي، انا صورتكم حتى المحيط ديالها باش تعرفوا المحيط. هاد الديور جوج الديور قراب المحيط، يعني العمارة ديال القواسم، ال rond-point القواسم اخوتي. اللي بغى يجي يتاكد راه كاينه السوارت ديالهم، اجي تشوف المعاينة الودية كتكون gratuite خصي مجانية. الدار اللي عجباتك، بغيتي الدار رقم 1، بغيتي الدار رقم 2، لك حرية الاختيار. الثمن ديالهم رخاصين، الثمن ديالهم اخوتي 57 ديال المليون. نعم الثمن ديالهم 57. شي بركة المفاهمه مع مولاهم. اللي بغاهم ها النمرة 105، اتصلوا بالسي محمد الوسيط العقاري. هادو كاينين في ال rond-point القواسم اخوتي، واللي بغى اكثر معلومات يتصل بالسي محمد 105. وشكرا، السلام عليكم، مع السلامة.